Bon، السلام عليكم خوتنا، خواتاتنا، احبابنا، متتبعينا الافاضل على صفحة الفيسبوك، دائما مع مفروشات خيشان لتجهيز العرائس. خوتنا، صباح الخير عليكم، يومكم طيب، يومكم مبارك ان شاء الله للجميع. زبائننا المفضلين الحباب، صباح الخير عليكم. اليوم راه كاين solde عالمي ان شاء الله، ال solde ربي يبارك. خوتنا، ما عليكم غير طلعوا لنا الفيديو هذا، ربي يبارك فيكم ان شاء الله. خوتنا، قولوا لنا على الصوت والصورة برك لا راهي واضحة ولا ما هيش. طلعوا لنا الفيديو هذا maximum، راه كاين solde بسم الله ما شاء الله. تعرف في les tapis، عنوان المحل، رانا متواجدين في الكوشة في القوارير خلف طبيب صحراوي. طلعوا لنا الفيديو خوتنا، طلعوا لنا الفيديو بارك الله فيكم. نسحق الفيديو هذا يتبارطاجه ال maximum. عزيز، نبداو على بركة الله. خوتنا، دخلتنا tapis هذه تاع ال chambre، هذه راهي solde solde solde. باه نفهموكم برك، هذه تلقاي فيهم défaut madame في الخفيف، par exemple في الحاشية لهنا هكذا ما تلقايش فيها الاخرى هذيك تاعها التشرشيف، وتلقاها لهنا طاشه صغيرة voilà هكذا. هذه خوتنا راهي ب 150 الف، 150 الف فقط عند مفروشات خيشة، راهي ب 150 الف خوتنا، راهي هبال يعني ال solde عالمي، ما تلقايهاش بال prix هذا مدام، راهي 150 الف فقط. زيد اعطينا les couleurs، زيد خوتنا، هذه راهي 150 الف. طلعوا لنا الفيديو هذا بارك الله فيكم. زيد les couleurs، زيد les couleurs. خوتنا، رانا متواجدين احنا في الكوشة في القوارير خلف طبيب صحراوي، والله ديروا في Google Maps يجيبكم حتى للمحل ان شاء الله. زيد وين مدام؟ 150، 150 تاع chambre ب 150 الف. هذه مدام تلقاي فيها défaut في الحاشية لهنا والله طاشه صغيرة، تلقاي فيها طاشه صغيرة بصح la plupart راهي مليحة ان شاء الله. هذه راهي 150 الف فقط، 150 الف، 150 madame. Tapis تاع chambre فيها 1.60 على 2 متر ب 150 mille، وكاينه الكمية منها quantité ربي يبارك ما شاء الله. زيد زيد لي les couleurs، زيد خالتي يضرا عجبك ال prix؟ هيا خلاص، شحال تدي؟ ثلاثة أربعة؟ زيد خوتنا، طلعوا لنا الفيديو هذا بارك الله فيكم. زيد دقيقة برك مدام، دقيقة برك بارك الله فيك. شوفوا هذو ربي يبارك les couleurs تاعها كامل ما شاء الله. خوتنا هذه راهي ال solde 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 هبال، هذا 150 ألف، ب 150 ألف فقطا. وحنا الحمد لله دائما نسعوا به الرضي وزبائننا الكرام. 150 خاوتنا، طلعونا الفيديو، طلعونا الفيديو هذا بارك الله فيكم. الله يبارك، الله يبارك فيك ان شاء الله. زيد كامل les couleurs خاوتنا راهم متوفرين، كامل les couleurs تاعها راهم متوفرين ان شاء الله ب 150 الف. عبد العزيز activer activer، خالاتك راهم يستناو. زيد مازالوا كاينين بزاف مفاجآت خاوتنا، دوك نوريو لكم معنا، تابعوا ال live بارك الله فيكم. هذه خاوتنا راهي ب 150 الف، 150 mille tapis chambre 1.60 على 2 متر ب 150 الف. الله يبارك، ربي يحفظكم، امين ان شاء الله. خلاصوه هذيك خطا. زيد روح لي تاع الصالون مدام، سامحيني شوفي من خوتنا بارطاجيونا الفيديو هذا ال maximum بارك الله فيكم. زيد خوتنا عندنا هكذا في تاع الصالون تاعها تجي كيفها antidérapant 3D، هاي كيفها تجي نفس les motifs. وشري هذه تجي كبيرة عليها تاع صالون، فيها presque 3 متر على 2 متر، 3 sur 2. زيد افتح لي même هذه راهي défaut، هذه ثاني راهي défaut شوية، وال prix تاعها راه هبال ثاني. هذه راهي ب 180 الف خوتنا، 180 الف. هذه كبيرة هذه. روح افتح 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 عزيز، افتح افتح. ها هذه كبيرة بزاف خوتنا، هذه راهي كبيرة بزاف. افتح معاه، هاي كيف تجي ربي يبارك. هذه ثاني راهي défaut هذه. راهي زايدة بزاف هذه خاوتنا. هذه راهي ب 180 الف، 180 فقطا عند مفروشات خيشان ب 180. مادام طلعوا لنا الفيديو هذا ال maximum، بارك الله فيكم. نسحق الفيديو هذا يطلع بالبزاف. زيد 180، 180، 180 الف الكبيره، 180 الف. زيد زيد، هذه الكمية ما كاش منها بزاف. افتح لي تاع les chutes هذوك اللي مضرورين بزاف. افتح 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 افتح. خوتنا بالنسبة les défauts هذه تلقيهم مضرورين شويه. هات افتح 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 افتح. كيما هكذا تلقيها مضروره شويه، تلقيها فيها الحاشيه. هاي هاي كيف هاتشي تحطيها للاولاد صغار والله هكذا تلقاي فيها مقطعه شويه. هذه خوتنا راهي ب 100,000، دير لها 100,000. روح ارحي 100,000. هاي ما كانش منها بزاف خوتنا، هذه تلقاها مضروره شويه، رانا درنا لها غير ب 100,000. 100,000 يعني السومه معقولة بالبزاف، 100,000. زيد روح لي لل jeté تاع ال solde هذيك خوتنا، راهي بزاف بزاف مفاجآت النهار اليوم ان شاء الله. اعطيني les jetés، اعطيني jeté عزيز. معليش كيف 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 كيف. اعطيني jeté خوتنا، jeté تاع lapin ال qualité المليحه بزاف بالبزاف. هاي كيف تجي anti-tache من تحت وتجي منا بتاع lapin، فيها كامل les couleurs. خوتنا راهي زوج ب 30,000، زوج ب 30,000. اعطيني les couleurs، اعطيني les couleurs، كمية ما شاء الله فيها quantité ربي يبارك. هات لي les couleurs. عندنا شوف، عندنا في ال marron، عندنا في البيج، عندنا في ال gris، وعندنا في ال rose، وعندنا في ال blanc. كامل les couleurs خاوتنا. هذو زوج حبات ب 30,000، زوج حبات ب 30,000. مادام افتح لي، افتح افتح افتح. خوتنا طلعوا لنا الفيديو هذا ال maximum، بارك الله فيكم. ما تبخلوناش بال partage برك. هاي تلقاي فيها شوية défaut ثاني، مش حاجة بزاف، بصح راهي زوج ب 30,000، زوج ب 30,000. voilà خوتنا هكذا ب 30,000 فقط، زوج حبات ب 30,000 في تاع lapin meilleure qualité quantité ما شاء الله كاينه. زيد نروحوا لكم ل tapis خاوتنا 3 pièces في 3 D. هذه sans défaut يعطيك الصحة، هذه تجيب بلا défaut خاوتنا. 3 pièces درنا لها ب 300,000 خاوتنا. وري les couleurs، اعطيني les couleurs. زيد خاوتنا عندنا في ال rose ثاني، هذه les couleurs تاعها كامل ثاني ربي يبارك ما شاء الله. 300,000 خاوتنا هذه 3 pièces tapis 3 pièces antidérapant في 3 D 300,000. زيد زيد les couleurs. زيد نذكركم بعنوان المحل، رانا متواجدين في الكوشة في القوارير خلف طبيب صحراوي خاوتنا. والله ديروا في Google Maps يجيبكم حتى المحل ان شاء الله. دعمونا بال partage خوتنا بارك الله فيكم. pièce هذه تاع pièce، هذه تاع 250 خوتنا، هذه تاع 250,000. زيد كامل les couleurs راهم متوفرين. هذه تاع صالون، هذه خوتنا فيها 3 sur 2، فيها 3 مترات على زوج. هذو les jetés تاع 30,000 فيهم défaut، والله هذيك سومتهم فيهم شوية défaut خوتنا، ماهيش بزاف، تلقاي فيهم des chutes خفاف خفاف، درنا لهم ب 30,000 يعني سومه هبال ما تلقاوهاش منا والله منا خوتنا. زيد نروحوا لكم لل tapis تاع الصالون، هذه خوتنا فيها 3 مترات على زوج، شحال درنا لها؟ 430,000. اعطيني les couleurs، اعطيني les couleurs. معليش افتح، هذه ما كاش منها بزاف خاوتنا. زيد نروحوا لكم للزوره خاوتنا، دخلتنا زوره جديدة. افتح لي تشوف هذا الزوره. خاوتنا دعمونا بال partage بارك الله فيكم. افتح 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 لي الزوره هذه. افتح معاه، افتح معاه، activer activer. خليتكم يستناو. افتح خوتنا دخلتنا couverture محفره بسم الله ما شاء الله، حاجة ربي يبارك. تجي في الخشينه فيها presque 4 كيلو هذه خوتنا، يديوها العرايس، حاجة يعني ربي يبارك ما شاء الله. هذه خوتنا درنا لها 450,000. الخشن تجي خشينه بالبزاف والتحفار تاعها حاجة ربي يبارك. voilà هاي كيف هادشي. هذه خاوتنا درنا لها ب 450 الف، فيها deux couleurs، فيها deux couleurs. اعطيني couleur ال deuxième تاعها. افتح ال couleur ال deuxième. هذه خوتنا 450 الف تاع رايس. اعطيني ال marron تاعها وراي اللي منه هذيك صحيت. 450 الف. استقهويتو ولا ما استقهويتوش؟ خوتنا 450 الف هذه الزوره 450 الف. زيد روح لل modèle deuxième تاع الزوره. زيد هذه في الخشينه عليها خوتنا، هذه فيها 5 كيلو، هذه فيها 5 كيلو. voilà هذه ثاني تجي محفره وتجي خشينه بالبزاف، تجي خشينه بزاف هذه خوتنا. ال tissu تاعها ما شاء الله. هذه درنا لها 550. اعطيني les couleurs تاعها. فيها l'aubergine. زيد هذه كيفها، هذه كيفها، هذه كيفها. عندنا هذيك première couleur. voilà زيد couleur deuxième. هفتح هذه خوتنا 550 الف، فيها 5 كيلو. هذه ثريدوها العرايس. افتح voilà شوف كيف تجي محفره مدام، تجي ربي يبارك حاجة ما شاء الله، وتجي bien finie. هذه في les côtés، يعني كي تدي زوره تدي حاجة ما شاء الله. زيد زيد لي les couleurs، زيد لي les couleurs. خوتنا دعمونا بال partage، نسحق الفيديو هذا يطلع، دبروا راسكم. زيد صحيت هذه couleur troisième تاعها 550 الف. زيد روحنا لبساط مطروز، اللي سقسينا بزاف على البساط العرايس، العرايساتنا راهم كاينين. زيد افتح لي عز. عندنا في الباش، زيد عندنا في ال blanc cassé، عندنا في ال gris، زيد عندنا في ال gris هكذا، عندنا في ال saumon. زيد زيد les couleurs، زيد les couleurs، زيد les couleurs. عندنا في البوردو، زيد لي البوردو هذيك. خوتنا هذه زويجه درنا لها ب 680 الف، 680 الف. يعطيك الصحة، 680 فقطا فقطا. زيد زيد واش دخلتنا سلعه. ال tapis couloir راه كاين ثاني خوتنا، راه متوفر tapis couloir في 3D l'antidérapant ما شاء الله، بيه بال roue تاعو يجي deux pièces. عندنا تاع 200، عندنا تاع 180، عندنا تاع 150، تاع 300، كاين كاع les choix ان شاء الله. عندنا مفروشات خيشين خوتنا. زيد خوتنا طلعونا الفيديو هذا بارك الله فيكم. عزيز دخلنا الكوه تاع بلاصة. زيد معليش خوتنا ثاني دخلتنا كوه تاع بلاصة، تجي deux pièces فيها مخده. هذه تاع الفيتنام، tissu فيتنام هذا خوتنا، تجي مطرحه ما شاء الله وتجي فيها مخده، تجي deux pièces. شحال درنا لها الكوات؟ 270 الف، 270 الف. وتيدخلوا شوية couleur في ال couvre-lit هذا الموديل هذا تاع دايما كيما نقولوا حنا تاع دايما تاع صيف وشتاء. شحال درنا له؟ 850 تاع 850، 350 الف. qualité تاعو ربي يبارك. هذه خوتنا حاجة ما شاء الله. زيد هذا واش دخلنا جديدة خوتنا، طلعوا لنا الفيديو هذا maximum. هذا واش دخلنا جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.